بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 16. تدريبات على الشدة والسكون مع المد. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال. لام فتحتين لن ضالا. دال فتحة ألف مد با شدة داب. با فتحة با. تا كسرتين تن دابة. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم فتحة جا. كاف فتحة كا. حاجك. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم ضمة واو سكون جو. كاف فتحة كا. حاجوك. لام فتحة لا. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال. لام ضمة واو سكون لو. نون فتحنا لضالون. واو فتحة و. لام فتحة ضاد شدة لض. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال. لام كسرة يا سكون لي. نون فتحنا ولا الضالين. همزة فتحة أ. تا ضمات أتو. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم ضمة واو مد نون شدة جون. نون كسرة يا سكوني. أتحاجوني. واو فتحة و. لام فتحة ألف سكون لا. ولا. تا فتحة تا. حا فتحة ألف مد ضاد شدة حاض. ضاد ضمة واو سكون ضو. نون فتحانا ولا تحاضون. واو فتحة صاد شدة وص. صاد فتحة ألف مد فا شدة صاف. فا فتحة ألف صغيرة فا. تا كسراتي والصافات. جيم فتحة ألف مد جا. همزة فتحة أ. جاء. تا كسرة صاد شدة تص. صاد فتحة ألف مد خا شدة صاخ. خا فتحة خ. تا ضمات
جاءت الصاخة فا فتحة ف همزة كسرة إي ذال فتحة ألف سكون ذا فإذا جيم فتحة ألف مجا همزة فتحة أ فإذا جاء تا كسرة طا شدات طا فتحة ألف مد ميم شدة طام ميم فتحة ما تا ضم لام سكون تل فإذا جاءت الطامة كاف ضم با سكون كب را فتحة ألف صغيرة را فإذا جاءت الطامة الكبرى